امين هاشم، ولاية سوسه، ممثل تجاري بشركه. ما تكون رئيسي كان ما تعمل توحيد الشعب التونسي، ما تكون رئيسي كان ما تغير السياسة الخارجية في تونس، تعطي صوره جديدة على تونس، تخدم دبلوماسية اقتصادية تتعاون مع حكومة جديدة، تسعى الى توحيد التوانسة والعمل على النظرة لتونس تفهم، خاصة تفهم.